فرن الأرزة. ألو. ألو مرحبا، يعطيك العافية. أهلا، تفضل. بدي أطلب دليفري على هذا الرقم. أعطيني الرقم. 25 25 55 55 35 35 10 10. حسين؟ ايه نعم انا حسين. اليون؟ ايه ايه. بوجه معمل الذرة؟ ايه يا ستنا، ما صار لي 3 سنين انا بطلب من عندكم. شارع الهنا؟ لك ايه هنا، اني هنا كل مرة هي بدك تسمعيها. بناية ابو عبدو، ما هيك؟ ايه عادي، ايه هذه البناية. ايه عرفته، الطابق الرابع، مزبوط؟ صحيح. عرفته بالضبط، الباب الحديد حتى تمثال العذراء. اخ العذراء تحميك يا رب. حبيب قلبي. عرفتي وين؟ ايه خلص، ولا يهمك. ممنونك اختي، مع السلامة. اهلا.